حاجات اوعي تعمليها لو عاوزة فعلا تحافظي على الجلو الداخلي بتاعك. زي ما بتهتمي بالجلو الخارجي بتاعك لازم برضو تهتمي بالجلو الداخلي. شوية حاجات مستحيل تعملهم البنت الراقية، عمرها ما بتلقح على حد ولا بتتكلم عن غيرها بشكل مش كويس لمجرد ان هي تلمع نفسها. مش محتاجة لكل ده، كده كده بتلمع، واثقة في نفسها، مش بتدخل نفسها في مقارنات مع حد، عارفة كويس قوي قيمة نفسها وقيمة اللي هي بتعمله، بالتالي مش بتحس بأي تهديد تجاه أي شخص أيا كان هو مين. مش بتضيع وقتها في قعدات غيبة ونميمة، مين عمل ومين ما عملش. انها ببساطة مش شاغلة بالها بأي حد ومركزة بس في حياتها وطريقها وهي عايزة توصل لإيه بالظبط. عمرها ما بتحكي حياتها وأسرارها لأي عابر سبيل كده. على الصعيد الآخر لو لقيت أي واحدة بتعمل كده تفهم على طول إن دي ريد فلاج، الشخصية دي غالبا مش سوية وهتأذيها ولازم تبعد عنها فورا. مش بتتكلم كتير عن نفسها بقد إيه هي رول موديل وأوفر كواليفايد تتقلد. مفيش حد ناجح أبدا بيعمل كده، تسيب شغلها هو اللي يتكلم عنها. صحيح عندها ذكاء اجتماعي مش منافقة، استحالة تضحك في وشك وهي جواها أي إحساس وحش ناحيتك. فاهمة حدودها كويس وحاطة كل واحد في مكانه الصح، بتاخد حقها كويس قوي، تتكلم لما الموقف يستدعي الكلام. بس زي ما اتعلمت امتى وازاي تتكلم، اتعلمت برضو امتى وازاي تسكت، لأن مش كل المواقف ولا كل الأشخاص يستحقوا الرد. نكمل الفيديو الجاي.